الضعف الجنسي مشكلة شائعة ووضحنا انتشاره على مستوى العالم في الحلقة اللي فاتت. احنا النهاردة هنفتح أول باب من أبواب العلاج وهو معرفة الأسباب، ومنها هنتمكن من تخطي المشكلة دي ونعالجها. أهم حاجة بنأكد عليها دايما إن الضعف الجنسي مرض وليه علاج، لكن لو احنا اعتبرناها مشكلة ملهاش علاج وما ينفعش أروح لدكتور هتكبر وآثارها المترتبة عليها هتكبر. ده غير إن الحالة النفسية من أهم العوامل المؤثرة سواء على الضعف الجنسي أو في علاجه، واحنا النهاردة هنعرف أهم أسباب الضعف الجنسي وطرق علاجها. خليكم معانا. أما عن الأسباب اللي ممكن تؤدي إلى الضعف الجنسي فهي كتير جدا، ويكفينا أننا نعرف أن أي عامل بيأثر على أي مكون من مكونات الاستجابة الجنسية ممكن يؤدي إلى ضعف جنسي. على سبيل المثال أسلوب الحياة المتوتر والضغط النفسي المتواصل، وكمان الأمراض المزمنة زي الضغط والسكر. أدوية كتير من اللي بنستخدمها ممكن يبقى ليها تأثير سلبي على الضعف الجنسي زي أدوية الضغط وأدوية القلب، أدوية الاكتئاب والسرطان والصرع والهرمونات. فيلا نعرف الأسباب دي بالتفصيل أكتر عشان نعرف العلاج هيكون إزاي. هنتكلم الأول عن الأمراض المزمنة وعلاقتها بالضعف الجنسي. أول حاجة هنتكلم عنها أمراض الضغط والقلب. سنة 2018 نشرت مراجعة علمية عن العلاقة ما بين أمراض القلب والضعف الجنسي، وأوضحت أن نسبة حدوث الضعف الجنسي ما بين مرضى القلب والأوعية الدموية مرتفعة لأسباب عضوية ونفسية مع بعض. كمان بينت ان اي مريض بيشتكي من الضعف الجنسي لازم نستبعد وجود امراض القلب والاوعيه الدمويه، وان ممكن الضعف الجنسي او ضعف الانتصاب هو مؤشر لحدوث مشاكل في القلب في المستقبل. وده اللي بقالنا سنين بنتكلم عنه، ازاي ان الضعف الجنسي ممكن يكون مؤشر لوجود كتير من الامراض. دراسة تانية وضحت العلاقة ما بين مرض السكري والضعف الجنسي، وأثبتت أن الضعف الجنسي شائع ما بين مرضى السكري، وأن آخر إحصائية لمنظمة الصحة والغذاء كان أكتر من نص مرضى السكر بيعانوا من ضعف الانتصاب. كمان اتضح أن مرضى السكر بيصابوا بضعف الانتصاب في سن مبكر عن غير المصابين بمرض السكري. وفي دراسة اتعملت في أثيوبيا وكانت بتهدف لمعرفة معدل انتشار الضعف الجنسي ما بين مرضى السكري. الدراسة تضمنت 462 رجل بيعانوا من مرض السكري بيترددوا على 3 مستشفيات بين الفترة ما بين 20 فبراير إلى 15 أبريل سنة 2020. نتائج الدراسة وضحت أن تقريبا تلتين مرضى السكر بيعانوا من الضعف الجنسي، وده معناها أن من كل 3 عندهم سكر 2 عندهم ضعف جنسي. الدراسة وضحت برضو أن بزيادة العمر وعدم ممارسة الرياضة وحدوث مضاعفات مرض السكر وعدم التحكم والعلاج السليم لمرض السكر بيزود احتمالات حدوث الضعف الجنسي ما بين مرضى السكر. مراجعة علمية تانية اتنشرت في 2017 كانت بتناقش العلاقة ما بين الضعف الجنسي وأمراض الكلى. الدراسة وضحت أن الفشل الكلوي بيأثر على هرمون الذكورة في الجسم أو ما يعرف بالتستوستيرون، وبالتالي بيأثر على الرغبة الجنسية والقدرة الجنسية، مش كده وبس، وعلى القدرة الإنجابية كمان. في 2016 اتنشرت دراسة مقطعية تضمنت 95 مريض من اسطنبول لدراسة العلاقة ما بين ضعف الانتصاب والكارديو ميتابوليك اندكس اللي هو مؤشر الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية. الدراسة أثبتت أن الكارديو ميتابوليك اندكس بيزيد في مرضى ضعف الانتصاب، وكمان بينت أن نسبة الدهون أو الترايجليسرايد ومحيط الوسط أو ما يعرف بالويست سيركمفرنس بيزيدوا في مرضى الضعف الجنسي عن الآخرين. مراجعة علمية تانية في 2015 ناقشت العلاقة ما بين عضلات الحوض أو ما يعرف بالبلفيك فلور ماسل والضعف الجنسي. المراجعة بينت أن دراسات كتير أثبتت تأثير عضلات الحوض على الوصول للنشوة الجنسية أو الأورجازم، وكمان بينت أهمية تدريب وتمرين عضلات الحوض لزيادة صلابة العضو الذكري أثناء الإيلاج. أما العلاج النفسي ومدى فعاليته في علاج الضعف الجنسي فالسؤال ده كان محير للباحثين، خصوصا بعد سطوة الفياجرا وانتشارها على مستوى كبير جدا. واتعملت مراجعة علمية كاملة سنة 2013 واتنشرت في أهم المجلات العلمية المهتمة بأمراض الذكورة واللي هي جورنال اوف سيكشوال ميديسن. المراجعة تضمنت أكثر من 220 مقال نشروا في أهم المواقع البحثية زي ميدلاين وباميد وغيرها. المراجعة جاوبت على أسئلة كتير ووضحت معلومات وحقائق أكتر، وكان أبرز ما جاء فيها ما يلي. أولا بالنسبة لأقراص الفياجرا وتأثيرها على العلاج النفسي. بالرغم من نجاح لحقائق أقراص الفياجرا ما بين العامة وانتشارها الواسع في علاج مشاكل الضعف الجنسي، إلا أن الأطباء والمعروفين بالسيكشوال ثيرابيست غير راضيين عنها. الأطباء شايفين أنهم محاصرين باستخدام أدوية معينة بدل من اتباع نهج وبروتوكول علاجي صحيح. المراجعة تضمنت دراسة برضو بتشير أن استخدام الفياجرا أو ما شابهها بتفيد عن المدى القريب، أما الأثر الناتج عن المدى البعيد فإن كفاءة الأدوية دي بتقل. كمان دراسات كتير وضحت ان معدل عدم الاستمرارية في العلاج بالاقراص مرتفع. المراجعة بينت لنا مصطلح جديد وهو البايو سايكو سوشيال موديل، وهو عبارة عن نموذج علاجي بيهتم بالجوانب الثلاثة اللي ليها علاقة بالضعف الجنسي: الجانب البيولوجي والجانب النفسي واخيرا الجانب الاجتماعي. والصورة اللي هتظهر قدامكم دلوقتي بتوضح لنا الجوانب دي. المراجعة بينت ان تنفيذ نموذج متكامل لعلاج الضعف الجنسي او ما يعرف بالبايو سايكو سوشيال موديل بيقف قدامه معوقات كتير، اهمها ضعف الامكانيات المالية وضعف او نقص تدريب الاطباء على النموذج ده. لكن في بعض النماذج المتكاملة ظهرت واللي اتحقق من خلالها البايو سايكو سوشيال موديل. ولاننا في مركز دار الذكورة حريصين دايما على التطور ومواكبة المسيرة العلمية والبحثية،
حرصنا على تطبيق النموذج العلاجي المعروف بالبايو سايكو سوشيال موديل في دار الذكور، ووفرنا عيادات تخصصيه مختلفه، لان علاج الضعف الجنسي مش هيكون بمجرد زياره طبيب واحد او انك تاخد برشامه معينه تحل لك كل مشاكلك، لكنه علاج بيشارك فيه تخصصات مختلفه واستشارات من متخصصين لكل مجال ليه علاقه بالمرض، وده اللي بيوفره مركز دار الذكور. فهنلاقي فيه عياده التغذيه، هنلاقي فيه عياده امراض السكر، هنلاقي عياده القلب والاوعيه الدمويه، هنلاقي عياده العلاج الطبيعي، هنلاقي عياده النفسيه، عياده جراحه التجميل، لان لازم المريض يتعالج من كل الجوانب دي. مش هينفع انا كدكتور ذكوره اعالج مريض ضعف الانتصاب من غير ما اظبط له سكره، من غير ما اطمن على حاله القلب بتاعه، من غير ما اتعامل معاه نفسيا مع مشاكله النفسيه، من غير ما اظبط له نظام غذائي متكامل. وهو ده المقصود بالبايو سايكو سوشيال موديل، اللي احنا بفضل الله نعتبر من اوائل الاماكن في الشرق الاوسط اللي طبقنا النموذج ده لعلاج ضعف الانتصاب.